متى عائشة رضي الله تعالى عنها يهتاتشو لج عروة هجت أيقواتشو يلونال كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة يا نبي عليه الصلاة والسلام سنة مقبار انديت نبر يساتشون بحاري السين قريب بيه أكستين طيق نبر يلونال عروة كيف كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة منال كان خلقه صلى الله عليه وسلم يساتشو بحاري نبر القرآن قرآن نبر لك قرآن نبر ميمسلوت قرآن أنببهال أو قرآن كانبك يساتشو لمواق قرآن مواق بتشابك إنه القرآن لا يالله خير هلو قنشو نبيوناتشو عليه الصلاة والسلام قرآن ውስጥ የተከለከሉ ነገሮችን በሙሉ አብዓደ الناس عنه ናቸው እዚያ የተከለከሉትን በጣም ነው የሚርቋቸው በጣም ነው የሚሸሿቸው እዚያ ውስጥ የታዘዙትን ቁርአን ላይ ኸይር አላቸው አጅር አላቸው የተባሉትን ደግሞ ቀድመው ነበር የሚሰሩት ካነ خلقه القرآن